ربنا بيديك تجارب علشان ترجع ليه. ارجع لربنا وقول له سامحني وارحمني، أنا عبدك الخاطئ. مهما كانت الثقة اللي في قلبك، ربنا معاك. ربنا مش مينسى حد، حتى لو كنت انت خاطئ وبعيد عنه برضو مش هينساك. يعني ربنا واقف على الباب ومستنيك ترجع ليه. ما تقولش ربنا انه مش هيسامحني على الخطايا اللي انا عملتها، لا، ربنا يسامحك ويغفر لك كل خطاياك. ارجع لربنا قبل فوات الاوان. مهما كانت ايه هي خطيتك، ربنا هينساك؟ لا، ربنا فاكرك. ربنا بيقول لك تعالوا إلي يا جميع المتعبين وثقيل الأحمال وأنا أريحكم. يعني ربنا مهما كانت ايه هي الشيلة اللي انت شايلها، ربنا هيخفف عنك. بس هو مستنيك ترجع ليه. ربنا مفيش أحن منه ولا أطيب منه، مش هتلقى زيه. قول له يا رب أنا أخطأت كتير في حياتي، وابكيله بدموع علشان يسامح، وافتح صفحة جديدة مع ربنا. وصلي لربنا وقول له يا رب أنا من النهاردة هفتح صفحة جديدة معك. يعني ربنا مستنيك ترجع بجميع الطرق عشان يرجعك، علشان بعد الموت مفيش فرصة، مفيش رجوع. ربنا معاك وبيقول لك ارجع لي يا ابني وانا هريحك. ارجع له وقول له يا رب انا عارف ان انا اخطأت كتير في حياتي، وقول يا رب سامحني وارحمني انا عبدك الخاطئ. يعني ربنا بيوقف معاك في اشد التجارب والضيقات اللي انت واقع فيها. قول لربنا سامحني يا رب، وربنا مش هينساك ويوقف معاك. ارمي اي حاجة انت عملتها في الماضي، ارماها ورا ظهرك، وربنا مش هيسيبك. يعني ربنا ساعات بيعطيك تجارب صعبة في حياتك عشان ترجع ليه وانت مش راجع. ارجع له وقول له يا رب انا عارف ان انا خاطئ،